السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا ملاح ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم انا حندير معاكم ان شاء الله اون ريسيت ترك، وصفه تركيه اللي هي كعك السميد التركي. هذا الكعك التركي هدايا بزاف ساهل، طريقه التحضير ديالو بزاف سهله، ما فيها والو، ما تشدناش كامل الوقت، ميم لي زانغريديون المكونات ديالو بزاف خفاف، والبنه ديالو ما شاء الله. تبعوا معايا لي زانغريديون. اول حاجه نبداو بها هي نخدموا لو سيرو اللي رانا رايحين نغطسوا فيه الكعك ديالنا. هذا الكعك التركي هدايا من الفوق يجي مديكوري كامل بالجلجلان، لازم نخدموا له ان سيرو باش نغطسوا الحبيبات تاع الكعك ديالنا، وهذاك الجلجلان يلصق لنا في لاباط. هنايا واش عندي كاسرونه ثقيله، لازم تخدموا بكاسرونه ثقيله باش ما يتحرق لكمش السيرو ديالكم. هنايا عندي كاس تاع السكر، راني مكيله بالكاس تاع 200 مليلتر. فوالا كيما قلت لكم راني مكيله بالكاس تاع 200 مليلتر. لا كاسرول تاعي راح نحطوها على نار قليله. فوالا حطيت هنايا لا كاسرول ديالي على نار قليله كيما قلت لكم، ونبقاو نحركوا في السكر ديالنا حتى يبدا يذوب ونتحصلوا على شكل كراميل. فوالا من داك اقلبوه باش ما يتحرق لكمش السكر ديالكم، باش ما يلصقش في لو فون تاع لا كاسرول. فوالا حتى يبدا يذوب معانا كيما راكم تشوفوا معايا هنايا. شوفوا السكر راه بدا يذوب لنا. فوالا نخلوه يذوب كامل كيما قلت لكم حتى يولي لنا ان كراميل. فوالا اخدموه غير على نار قليله حتى يذوب لكم كامل. فوالا سي تري فاسيل ا فير. فوالا واصلوا حتى يذوب لكم كامل. فوالا كيما راكم تشوفوا معايا هنايا راني مكيله قيس كاس ونص تاع الماء هكذاك. بديت نضيف على السكر ديالي الماء. فوالا روحوا غير بالعقل. فوالا توجور جبدوا روحكم للور باسكو يطر شويه ميم سي دونجورو. فوالا فوالا كيما قلت لكم درت كاس تاع السكر، ضفت عليه كاس ونص تاع الماء. فوالا نخلوه بهذا الشكل حتى يبدا يذوب وحده. فوالا كيما راكم تشوفوا معايا هنايا السكر ديالكم يدير لكم هنايا شغل كتله. فوالا يتجمع كامل بصح نورمال، خلوه غير بالعقل يبدا يذوب. لازم هاد السكر كامل، هاد الحجره تاع الكراميل اللي راكم تشوفوا فيها لازم تذوب كامل مع الماء. فوالا نخلوها غير بعقلها حتى تذوب معنا كامل. هاولوك لي سيرو ديالنا بعد ما وجد. فوالا وهداك السكر دابلنا كامل، لازم تتحصلوا عليه هكذايا، لازم ما يبقى لكم حتى حجره تاع السكر. فوالا نخلو هاد لو سيرو ديالنا يبرد دو كوتي ونروحو نوجدو كيف لاباط تاع الكعك ديالنا. بوغ لاباط تاع الكعك ديالنا واش نسحقو هنايا مغرفه كبيره تاع ماكله تاع السكر 20 غرام. هنايا كيف نسحقو مغرفه كبيره تاع ماكله تاع خميره الخبز كيف 20 غرام، راني معبرتهم كامل. هنايا 25 غرام تاع الزبده، وهنايا مغرفه كبيره تاع ماكله تاع الملح. هذا الكعك ديالنا ما يجيش مالح وما يجيش حلو. فوالا وهنايا نحتاجو 2 كيسان ونص تاع الماء، وبيان سور الفارينه سولون لو بوزوان حسب الحاجه. بسم الله نبداو لا بريباراسيون تاع الكعك ديالنا. هنايا في ريسيبيون اول حاجه نصبو بها هذيك المغرفه كبيره تاع ماكله تاع السكر، نزيدو عليها مغرفه كبيره تاع ماكله تاع خميره الخبز، ونزيدو هادوك 25 غرام تاع الزبده، نزيدو عليهم هذيك مغرفه كبيره تاع ماكله تاع الملح، وهادوك 2 كيسان ونص تاع الماء. فوالا طريقه بزاف سهله كيما راكم تشوفوا فيها، ولي زانغريديون ديالو ما فيهم والو. فوالا غير مكلف. فوالا وبداو تخلطوا كامل هاد لي زانغريديون ديالكم غير بلو فوي حتى ينسجموا كامل. فوالا 2 كيسان ونص تاع الماء اللي استعملتوه ماشي ما سخون وماشي ما بارد، ما دافي نورمال عادي. فوالا نخلطوهم بيان حتى ينسجموا لنا، ونبداو نزيدو لهم او فور يا ميزور غير بالعقل لا فارين. فوالا بداو تزيدوا لا فارين غير بشويه، وتوجور غربلوها باش يجي الكعك ديالكم ولا لو غاتو ديالكم ولا يجي خفيف. لازم نغربلو لا فارين تاعنا. فوالا غير بالفوي نبداو تخلطوا كامل حتى نحصلوا على اون بات. فوالا توجور نزيدو كونتيتي تاع لا فارين حتى تبدا تتماسك لنا.
راه توجور مازالني نزيد في لافارين، توجور نخلطو غير بلو فوي في الديبي حتى تبدا تتشكل لنا عجينه. كي تبدا تنطم نستعملو يدنا. فوالا توجور غير بلو فوي، دخلو كامل هادوك لي زانغريديون باش ينسجموا لكم مليح. كيما راكم تشوفوا معايا توجور مازال نزيد في لافارين. دوكا راني نستعمل في يدي باش نبدا نطم لاباط ديالي. لاباط تاع الكعك تاع السيميت التركي ما تجيش اون بات طريه ماشي كيما تاع البريوش، وما تجيش اون بات يابسه بزاف، بصح تجي اون بات صلبه كيما نقولوا. فوالا تجي شويه فوق طريه للهيه، تجي شويه شاده روحها بزياده. فوالا هذيك هي لاباط ديالو. هنايا راني نعطيكم في لا ريسيت اوريجينال، راني نعطيكم في الوصفه الاصليه ديالو. فوالا توجور نزيد لا فارين حتى تنطم لي بيان لاباط ديالي. نطم لاباط ديالي ونرجع معكم باش نوريلكم القوام تاعها اللي تحصلنا عليه. فوالا كيما راكم تشوفوا معايا هنايا طميت لاباط ديالي، وهنايا سو بودريت لو بلان دو طرافاي ديالي بلا فارين، وراني نطم بشويه لاباط. نعجنوها غير شويه، غير قسمه تولي لنا ليس، ما تعجنوهاش بزاف. فوالا لاباط تاع كعك سيميت التركي ما تتعجنش بزاف، مي بصح نطموها. فوالا ونشكلوها على شكل كره، على شكل ان بالون. هذيك لاباط ديالنا بعد ما طميناها كامل، فوالا ها الشكل اللي تحصلنا عليه. كما قلت لكم تجي شويه شاده روحها. فوالا فوالا ما تجيش كي تاع البريوش خفيفه خفيفه، وما تجيش تانيك بزاف طريه، تجي شويه شاده روحها. فوالا كيما راكم تشوفوا معايا هنايا سو بودريت لو بلون ديالي. فوالا نخدموها شويه، نديروها هكذايا غير بالطول. فوالا بالعرض باردون. فوالا نقسموها اون دو بالكوبات ولا بالموس ولا كل وحده واش ملي موايا عندها. فوالا توجور نطموها غير هكذا، عاودوا حلوها ونقسموها دي مورسو. فوالا بسم الله. فوالا انايا هادوك لي زانغريديون كامل اللي شفتوهم معايا اللي عطيتهم لكم بالغراماج، رفدوا لي كامل كيلو تاع فارينه. فوالا استهلكت كيلو تاع فارينه. سا ديبون لا فارين تاعكم الا تشرب الا ما تشربش، كل وحده ولا فارين تاعها. فوالا توجور نعاودو نخدمو لاباط ديالنا غير هكذا ليجيرمون، نعطوها الشكل تاعها. فوالا نكملهم كامل بهاد لا فاصون. نكمل نزيد نقسم هاد لو مورسو ونزيد نديرهم هكذا دي بتي مورسو، نخدمهم ونرجع معكم. هذيك لاباط ديالي بعد ما شكلتها كامل، فوالا درتها في ان بلاطو، نغطيها بمنيدل ولا ان طورشون بروبر ونخلوهم يريحوا مده 15 دقيقه. ما نخلوهمش يخمروا، مي جوست نخلو لاباط ديالنا تريح مده 15 دقيقه. فوالا كيما راكم تشوفوا معايا هنايا في الريسيبيون ديالي حطيت هذاك السيرو اللي خدمناه كيف من قبل تاع السكر والماء. فوالا بعد ما برد كامل. وهنايا عندي كونتيتي تاع الجلجلان. كيما معروف ان خبز السيميت التركي يجي من الفوق بالجلجلان، حمصتو بيان، حمصتو في المقله. فوالا عطيتو هاد لا كولور دوغي. ميم كي تحمصوا الجلجلان تاعكم يعطيكم ان تري تري بون غو. فوالا هادو هما لي دو انغريديون اللي رانا رايحين ديكوريو به السيميت التركي ديالنا. فوالا تبعوا معايا نبداو نشكلو في الحبيبات تاع الكعك ديالنا. نبداو نشكلو في الحبات تاع السيميت التركي ديالنا. هنايا جبت اون كونتيتي تاع لاباط اون بتيت بول، نبداو نشكلوها هكذايا على شكل حربوش ولا ان بودان. فوالا ونبداو نحلوها دو سيت فاصون. فوالا سي تري فاسيل ا فير. حلوها بشكل طولي هكذا بالطول، ان بودان طويل. سيو هنايا ما تخلوهاش بزاف خشينه ولي زيكستريميتي رقاق، سيو ديروها كامل لو ميم نيفو باش الحبه تاع السيميت تاعكم تجيكم بيان فيني وتجيكم متحوفه. فوالا كيما راكم تشوفوا معايا هنايا بعد ما فتحتها كامل نحكموها هكذايا بهذا الشكل. فوالا هكذا كيما راكم تشوفوا معايا نزيروها منا ونبداو نعطوها في لافورم تاعها. راني نعطيها في لافورم اون ميم طون يدي من الفوق راهي تدور. فوالا كيما راكم تشوفوا معايا، شوفوا راني ندور ندير لافورم من التحت اون ميم طون راني نبرم منا، راني نزير. فوالا دوروها كامل على هذا الشكل، طريقه بزاف سهله. اي فوالا اغلقوها دو سيت فاصون. فوالا نتحصلوا على حبه سيميت هكذا.
فوالا بعد ما شكلنا الحبه تاع السيميت ديالنا، هنايا نجي نغطسها هكذايا في هذاك لو سيرو اللي خدمناه كيف تاع السكر والماء. بيان سور خلوه يبرد بيان، قطروها مليح وحطوها هكذا في الجلجلان. فوالا نغطسوهم كيما قلت لكم في هذاك الجلجلان اللي حمصناه، ونتحصلوا على هذا الشكل تاع حبه سيميت. فوالا ونحطوها في البلاطو. فوالا نزيد معكم حبه باش تفهموا كيفاش درنا لا فورم. فوالا نديروها هكذايا ان بودان، نبداو نحلو في لاباط ديالنا ونرقوها شويه. فوالا هكذا. فوالا سي تري فاسيل ا فير، طريقه بزاف سهله. فوالا نجيبوهم هكذايا كيما راكم تشوفوا معايا، ونبداو نشكلو. رانا نشكلو كيما قلت لكم، وحنا رانا ندورو او ميم طون. فوالا دورو باش تحصلوا على شكل شباب. فوالا هكذا سقموها بيان، اغلقوها. فوالا وتحصلوا على حبه سيميت كيما هذه. توجور كيما قلت لكم نغطسوها في لو سيرو ومن بعد في الجلجلان. فوالا هكذا قطروها بيان، ومن بعد في الجلجلان محمص هكا باش تبان لكم مليح. فوالا ايوب نحطوها في لو بلاطو. فوالا كيما راكم تشوفوا معايا هنايا، بعد ما ديكوريت كامل كعك السيميت ديالي بالجلجلان وبهداك السيرو كو كراميل اللي خدمناه كيف هنايا في لو بلاطو، خليته يروبوزي مده 10 دقائق، ندخلوه للفور يطيب. بيان سور جي بريشوفي، شعلت لو فور ديالي على لافونس على 160 درجه، وندخلوه يطيب في غردو، ونشوفوه ان شاء الله بعد ما يوجد كامل في صحن التقديم. اي فوالا هاوليك كعك السيميت ديالنا التركي في الشكل تاعو النهائي بعد ما خرج من الفور وخليته برد بيان. فريمون خرج ما شاء الله كيما راكم تشوفوا فيه. وصفه بزاف سهله، لا بريباراسيون ديالو تانيك ما تشج معنا بزاف وقت، ما تاخذ من وقتنا بزاف. اي بور لي زانغريديون ديالو كيف كيما شفتوا معايا ماشي مكلف، ولا خفيف ظريف ويجي بزاف بنين. فوالا كيما راكم تشوفوا معايا قدمت لكم السيميت التركي تاعنا اليوم على الطريقه التركيه بلا فاصون تورك كيما يبريزونتيوه هما. على بالنا كامل بلي يحبوا يتناولوه بوكو بلوس مع لو بتي ديجوني، فوالا مع فطور الصباح، ولا ياكلوه بوكو بلوس مع الشاي كيما يقولوا هما تشاي مع لاتاي. فوالا ياكلوه في لو بتي ديجوني ويشد لهم كامل لا جورني، يلي نوريسون. ياكلوه هكذا مع الخضره، مع شويه خيار، مع شويه طوماطيش، مع دي سورت دو فروماج، مع شويه زيتون. حاجه بزاف مغذيه وحاجه بزاف بنينه، الوغ تشد لهم كامل لا جورني. فوالا كيما نلقاوه يتباع كامل في لي كارتيي تورك، نلقاوه في لي كارتيي بوبولير الاحياء الشعبيه، كوم نلقاوه تانيك في لي كارتيي شيك في الاحياء الراقيه. والثمن ديالو ماشي كامل غالي، يبيعوه عندهم هما 1 ليره في متناول الجميع. فوالا كاين بزاف اخوات اللي يشوفوه في لي فيلم في لي فيتون تورك ويتشهاوه. نقولهم راني درت لكم اليوم لا ريسيت تاعو والوصفه الاصليه كيما شفتوا بزاف ساهل، ما خداش معنا وقت وبزاف بنين. ننصحكم باش تجربوه. فوالا نقسم معكم حبه نشوفوها كيفاش جاتنا. شوفوا ما شاء الله ولا غير شهي. بسم الله، راكو تسمعوا فيه كيفاش راهو يقرمش، جانا ما شاء الله. فوالا راكو تشوفوا فيه من الداخل، هو من الفوق يجينا كروستيون ومن الداخل يجينا طري. فوالا كيما راكم تشوفوا معايا ما شاء الله يشهي. فوالا ننصحكم باش تجربوه. يتناولوه تانيك هو مع الشوكولا تارتيني ولا مع النوتيلا، تقدروا تاكلوه كيما تحبوا. فوالا يبيعوه في شريطات صغار كيما نقولوا حنايا غرابات، سي دي بتيت بوفيت. فوالا جايين هما تاع الزجاج ومديكورينهم كامل اريور روج اي بلون. فريمون سي جولي، حاجه شابه. نتمنى ان شاء الله تجربوه وتنجحوا فيه. هذه هي لا ريسيت تاعنا تاع اليوم اللي كانت سيميت التركي ولا الكعك السيميت التركي. نتمنى ان شاء الله تجربوها وتشاركوني تطبيقاتكم. فوالا ما تنساوش ان جيم ان كومونتير الى عجبتكم لا فيديو تاع اليوم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات جديده مع وصفات جديده. مع السلامه. Bir gençliğim vardı, alacaklıyım yıllardan. Acılara yürüyor korkmuyorum, arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum, herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda, sarhoş olmuş yollarda. Kaybolmuş bir gençliğim vardı.
acılara